بصراحة أنا لا أؤمن بوجود الله أبدا. لقد مرت أكثر من 200 ألف سنة منذ تواجد البشر على الأرض، لكن منذ العصر الحجري وإلى يومنا هذا هناك سؤال واحد لطالما شغل البشر بالرغم من اختلافاتهم العرقية، وهو: من أين جئنا؟ هذا السؤال جعل الإنسان يخترع الدين في محاولة منه لإيجاد أجوبة للأشياء التي لا يستطيع عقله البسيط أن يفهمها، فبدأ يقدس ويعبد الأشياء التي من حوله، وبدأ بالنار، ثم عبد الصخور، ثم الشمس، حتى أنه عبد الفيل في محاولة للحصول على إجابة أو إشارة. مرت آلاف السنين واخترع البشر أديان جديدة، لكن لم يستطع أي دين أن يأتي بالإجابة عن هذا السؤال. لكن مع مرور الزمن تقدم البشر وتطوروا، وأصبحنا أذكى الكائنات على كوكب الأرض، واخترعنا علم الفلك لكي نبحث عن الإجابات الحقيقية ونبتعد عن الأديان التي لم تعطينا شيئا سوى الأكاذيب لآلاف وآلاف السنين. تطور الإنسان جعله يصل إلى القمر ويرى ما يوجد خارج كوكب الأرض، ويكذب تلك الأسطورة الشهيرة التي تقول أن الله فوق السماء. اكتشفنا وتطورنا كثيرا لدرجة أنه في 100 سنة القادمة سيبدأ البشر بتعمير المريخ. تخيل كم هو عظيم هذا الإنجاز الذي وصلنا إليه. كل هذا بدأ فقط عندما قرر البشر ترك الأديان وإيجاد أجوبة حقيقية. ورغم كل ما وصل إليه البشر من تطور وتقدم، ما زال هناك العديد من الناس يؤمنون بالأديان. أنا دائما أتحدث عن الإسلام خاصة لأنني كنت مسلم، فأنا لم أفهم كيف لإله خلق حوالي 10 تريليون كوكب وأكثر من 200 تريليون نجم يرسل رسالة عظيمة للبشرية، والتي من المفروض أن تكون مليئة بالمعلومات التي ستقوم بتنوير عقول البشر. يأتي في الأخير ويكتب في رسالته العظيمة: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ هذا الأمر لا يتطابق مع كلام خالق الكون. هناك أشياء كثيرة في الكون أعظم منا نحن كبشر وأكثر تعقيدا، مثل الثقوب السوداء والمادة المظلمة وموجات الراديو الغامضة. فليس من المنطقي إذا كان هنالك إله أو صانع لهذه الأشياء أن يرسل كتاب لمجموعة من الكائنات ويقول فيه كلام يستحيل حتى أن يقوله إنسان عاقل، مثل إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم. يعني مستحيل أن يكون نفس الإله الذي خلق هذا الكون العظيم هو نفسه من يقول هذا الكلام. قد تسألني الآن وتقول: انظر إلى هذا الكون الشاسع يا ديفيد، انظر إلى الجبال، انظر إلى الطبيعة، انظر إلى البحار. ألا تعتقد أن هذه الأشياء لها صانع؟ إذا كان النجار يصنع الطاولة، وإذا كان الطيار هو من يتحكم ويسير الطائرة، أليس من المنطقي يا ديفيد أن يكون هنالك إله هو من صنع ويتحكم في هذا الكون؟ وهذا الخالق قد تواصل معنا عبر إرسال نبي. أنا أتفق ولا أتفق معك، وسأشرح لك لماذا. أولا، أنا لست مؤمن بوجود أي إله، لكن أنا قد أكون مخطئ، لأن إيماني هو شيء وما أعلمه هو شيء آخر. فأنا لا أقول أن معتقدي هو الصحيح وهو الحق والعالم كله مخطئ، لا، ربما أنت معك حق، وربما هناك طاقة أو إله فعلا هو من خلق الكون. أنا أتفق معك في هذه النقطة، لكن إذا كنت ستقول لي بأنه أرسل نبي مع كتاب، فسأقول لك لا، لا يمكن أبدا، لأنه لو صح فعلا وجود خالق، ألا تعتقد أنه أكبر من أن يلعب لعبة الأديان هذه؟ الأمر لا يصح حتى منطقيا. يعني ماذا يتوقع منا هذا الإله؟ أن نولد على الدين الصحيح ونحمد الله لأننا ولدنا على هذا الدين؟ هناك آلاف الأديان على الأرض،
وأتباع جميع الأديان الأخرى يحمدون الله لأنهم ولدوا على دينهم الصحيح بالنسبة لهم. وبالنسبة لهم أنك أنت ستدخل النار وهم سيدخلون الجنة، تماما مثل تفكيرك أنت. الجنة حرام على الكافر أبدا، لا يمكن كافر يدخل الجنة، مستحيل أبدا، ما في كافر يدخل الجنة. الأديان لديها أعظم سلاح للتحكم في أتباعها وهو الخوف. فأنت اليوم يا عزيزي المسلم تصلي وتصوم وتطبق جميع التعاليم الإسلامية ليس حبا في الله، لا لا لا، أنت تطبق التعاليم الإسلامية لأنك تريد أن تتجنب أولا الاحتراق في نار جهنم، لأنه يا صديقي منذ الصغر يتم تخويفنا بجهنم، ويقال لنا أننا إن لم نعبد الله ونفعل ما يريد منا فسنحرق في جهنم إلى ما لا نهاية. هذه الفكرة الكارثية يتم زرعها في عقولنا ونحن أطفال، يعني تخيل بشاعة هذا الأمر، فنكبر ونحن ما زلنا نخاف من جهنم. فأنت يا عزيزي المسلم تصلي أولا لتتجنب جهنم، وثانيا لكي تذهب إلى الجنة. وطبعا هنا تأتي المكافأة، إذ أنك إذا طبقت طوال حياتك ما يخبرك به الدين وبدون تفكير ستحصل على أنهار من الخمر وأشجار ساقها من ذهب، وستحصل على الكثير والكثير من النساء، وستكون لك قوة كبيرة في الجماع. والجماع موجود وهو أحد اللذائذ وأحد الشهوات التي يعطاها أهل الجنة. في الجنة يعطى الرجل قوة 100 رجل من حيث الطعام والشراب والشهوة والجماع. هل فعلا تظن أن هذه هي الجنة التي صنعها خالق الكون؟ هل فعلا تعتقد أن الذي خلق كونا شاسعا ما زال يتمدد ويتوسع إلى يومنا هذا هو الذي سيقول لك أنت صلي وصوم وأنا سأجعلك بقوة 100 رجل في الجماع؟ هذا كلام لو سمعته من جهة أخرى أو من دين آخر لقلت أن ذلك الدين دين الشهوات والعبادات الجنسية لا أكثر. الحياة يا صديقي فرصة لا تعوض، ونحن نعيشها لمرة واحدة فقط، لا توجد هناك حياة ثانية، وليس هنالك وجود لجنة أو نار. رغبتنا نحن البشر في وجود حياة أخرى أبدية هي التي جعلتنا نصدق هذه الفكرة، بسبب أننا ضعفاء ولا نستطيع تقبل موتنا، وأننا لن نكون موجودين في يوم من الأيام. لهذا نقضي معظم أوقاتنا في عبادة إله أو آلهة وهمية في سبيل الحصول على حياة أخرى، وننسى قيمة الحياة التي نعيشها الآن. أكثر الشعوب تخلفا اليوم هي الشعوب الأكثر تدينا. انظر بنفسك، الدين دمر بلدان، جعل البشر يتقاتلون فيما بينهم فقط لإثبات أي طائفة على حق. الدين جعل السود عبيد، جعلك تميز بين المرأة الشريفة وبين فتاة الليل فقط بقطعة قماش، جعلك تحتفل بموت الكفار سواء كانوا رجال أو نساء أو أطفال. الدين جعلك تكره أشخاص أنت لم تقابلهم أبدا في حياتك. الدين جعلك تقبل الجريمة ما دامت تحت غطاء الدين، جعلك إنسان بدون قرارات شخصية، جعلك تتخلى عن مبادئك إذا تعارضت مع دينك، جعلك تعشق الحرب وتكره السلام. الدين جعلك تدعو بالهلاك على اليهود والنصارى وأنت تلبس الملابس التي صنعوها وتستعمل الأجهزة التي اخترعوها. الدين جعلك تدعم الجماعات الإرهابية فقط لأنها تحارب أمريكا. الدين جعلك تفقد إنسانيتك. بصراحة عندما تركت الدين أصبحت أرى وأفعل الأشياء بطريقة مختلفة. عندما أصبحت خارج الصندوق لم أعد أساعد المتسول لكي أحصل على الأجر في الآخرة، ولم أعد أطعم قطط الشارع لأنني أتمنى أن تزيد حسناتي حينها. لم أعد أقوم بالخير خوفا من كاميرات المراقبة الإلهية، بل أصبحت أفعل الخير لأنني أريد أن أفعل الخير. بالعكس، أصبحت أرتاح نفسيا عندما أقوم بشيء جيد لأنني أقوم به لنفسي وليس لإرضاء الله.
ورغم أنني لا أملك الكثير ولا أتلقى دعم مالي من الماسونية كما يظن البعض، لكنني أحاول جاهدا أن أشارك ما أملكه وأن أساعد من هو بحاجة أكثر مني. صدقني، إذا قمت بهذه الأشياء، إذا ساعدت الناس أو أطعمت الحيوانات من أعماق قلبك وليس لأنك تريد إرضاء أحد، فستشعر بسعادة وراحة لا يمكن وصفها. يجب عليك دائما أن تعيش وأنت على علم بأن الإنسانية قبل كل شيء. ربما ستسألني الآن وتقول: كيف عرفت أن الإسلام باطل وأن القرآن ليس كلام الله؟ في الحقيقة أنت لا تحتاج الكثير لتعرف ذلك، فقط قارن، تأمل في الأشياء التي على الأرض والتي يدعي الله أنه هو من خلقها، ثم اقرأ القرآن واسأل نفسك: هل نفس الكائن الذي يقول هذا الكلام هو الذي خلق كل هذه الأشياء العظيمة التي نراها اليوم؟ هل الكائن الذي خلق البرق والصواعق التي تصل إلى قوة 300 مليون فولت هو نفس الكائن الذي يقول: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس؟ هل فعلا تعتقد أن خالق الكون في هذا المستوى يصف الناس بالأنجاس؟ يعني أيعقل أن يكون هناك كائن عظيم خلق هذا الكون الشاسع ثم ترك جميع المشاكل البشرية وجلس يشتم المشركين؟ أصلا لا يعقل أبدا أن يكون نفس الإله الذي خلق هذا وهذا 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 يأتي في الأخير ويحتاج إلى مساعدة هؤلاء في نشر دينه. ألا تظن أن الإله يفترض أن يكون أذكى من ذلك؟ يعني مثلا منذ بداية انتشار الإسلام وإلى يومنا هذا مات مليارات من الناس وهم لا يعرفون شيئا عن الإسلام، لم يسمعوا أبدا بالإسلام، وما زال إلى يومنا هذا هناك الملايين من الناس لا يعرفون شيئا عن الإسلام. ألا تظن أن الإله خالق الكون ربما هو أكثر ذكاء منا، ومن المفروض أن لا يستعمل هذه الطريقة البدائية في نشر دينه والتي استعملتها مئات الأديان من قبله؟ أنا لا أسب أو أشتم الإله، بل بالعكس أنا أعظم من فكرة وجود الإله. لذلك أرى أن طريقة استعمال الأنبياء هذه لإرسال رسالة إلى العالم هي ليست الطريقة الصحيحة، لأنه لم يخترعها بل فقط أخذها من أديان باطلة استعملتها من قبله. So philosophers rose up and said, if there is a God, God is either not all powerful or not all good. الموضوع يحتاج فقط إلى القليل من التفكير. لست بحاجة إلى دراسة دين كامل من الألف إلى الياء للتأكد من أنه ليس دين الله، لأنك أثناء القراءة والبحث ستجد العديد من الثغرات والأخطاء التي لا يمكن لخالق الكون أن يرتكبها، وستبدأ بطرح الأسئلة. لكن مع الأسف في مجتمعاتنا طرح الأسئلة يعتبر جريمة، فإذا بحثت عن إجابات من خلال الناس فستجد نفسك متهما بالكفر، فلا أحد يريدك أن تترك القطيع يا صديقي. لهذا يجب أن تبحث عن الإجابات بنفسك. اليوم أنت تمتلك أكبر مكتبة في تاريخ البشرية بين يديك. يمكنك استعمال الإنترنت للبحث عن أي إجابة لأي سؤال تريده، حتى لو كان هذا السؤال ممنوع في مجتمعك، مثل سؤال: هل الله موجود؟ There's just no evidence of it. And this is why religions are called faiths, collectively. Because you believe something in the absence of evidence. That's what it is. That's why it's called faith. وفي الأخير، قبل أن تكتب أي شيء في التعليقات ينتقد الإلحاد والملحدين، أريدك فقط أن تعرف بأن معظم الناس يخطئون في نظرتهم إلى الملحد. فالملحد لا يكره الإله أو يكره فكرة وجود الإله، بالعكس هو يتمنى لو كان هنالك إله يحمي ويهتم بهذا العالم. وأنا عن نفسي كملحد فعلا أتمنى لو كان هنالك إله، لكن عندما أنظر إلى كل الشر الموجود في هذا العالم لا أظن أن هنالك فعلا إله يهتم بالعالم، أو على الأقل بنا كبشر.
صدقني أن لا أحاول أن أغير من فكرك أو أن أجعلك ملحد، لا لا لا، أنا فقط أريدك أن ترى بأن الملحد ليس إنسان شرير لاعتقاده أنه لا وجود لإله. الملحد مجرد إنسان يا صديقي مثلك تماما، يحب إخوته، يحب والديه، يدرس ويتعلم، يشاهد كرة القدم بعد الانتهاء من العمل، متزوج ولديه أطفال، يحتفل مع المسلمين والمسيحيين وحتى الهندوس في أعيادهم، فهو ليس ضد المؤمنين، هو فقط لديه أفكاره الخاصة حول الدين. اسمي ديفيد راجاني، أنا ملحد، لكن مهما كان دينك أو عرقك أو لونك، أنا وأنت يمكن أن نصبح أصدقاء.